فنان الكبير العظيم الحلو الجميل على هو بسام علي. بسام علي طبعا الكلمة له. أنتم اللي مشكورين وما قصرتوا، هاي تقديركم ذي تاج على الراس، وياتنا هذه الحاسة إن شاء الله تكرر، لأن شفنا هالطيبة هذه حتى لو ني زيارة إن شاء الله مرة ثانية لكم، على طول نتعنى لكم أنكم تستاهلون. وشكرا لمؤسسة فرفش على هاي التكريم الطيب، وإن شاء الله نرد الأفراح لهم في البحرين إن شاء الله. مشكورين وما قصرتوا، الله يسلمك.